السلام عليكم. إذا عندك عباية أو مطرزات ثمينة وغالية، أحسن حل هي غسالة باناسونيك الفتحة الأمامية. الموديل NA-S 178X1، 17 كيلو غسيل و8 كيلو تجفيف. تقدر أثناء البرنامج تضغط على الزر هذا وتضيف ملابس أثناء دورة الغسيل. تحافظ على المطرزات والعباية ببرنامج اللي هو جنتل هاند ووش. تختار البرنامج جنتل هاند ووش. ميزة الايكونافي انفرتر هذول الاثنين توفر الطاقة، لتوفير الطاقة. عند النقل لازم تشيل الأربع صواميل اللي من وراء، لأن لازم تتشال الصواميل هذه المجعولة بالنقل. في عندك الوزنية، لازم تكون النقطة هذه في المركز أو في السنتر. عندك اللي هو الفلتر هذه للنسالة. فلتر وراء هذا كمان تنظفه وترجع زي ما انت شايف. هي من أفضل الغسالات، تجفف 100%. شكرا.